لوبي صهيوني، تخطيط امريكان. اليوم روح الانسان ولات ارخص من الذبان. قناصة رصاصة طول تجيك في الراس. انتخابات، رئيس جديد، مرسيدس S-Classe. الشريعة mensonge، parti politique، دراسات، تنفيذ، اسلام démocratique. Freedom House، des blogueurs francs-maçons. جون ماكين، démocratie، franc-maçon. Géostratégie، équilibre، اقتصاد، espionnage، تقسيم، des agents موساد. Géopolitique، des plans هيلاري كلينتون. ثروات، pétrole، militaire، افريكوم، FMI، G8، Banque mondiale. باجي قايد السبسي، قرود، scandale. سلفية، سجنان، mensonge، média، اعتصامات، اتحاد ال gauche de dégage. من هنا نعطي message طول المسؤولين، القلب يغلي كالبركان. ما تقولش انا ساكتين، انا صابرين. ما نحبوش نكونوا سبب الفتنة، الفرقة والاختلاف هي الهلكة امتنا. message واضح ما يستحقش نبقى نفسر. ديمقراطية ذل، اسلام يجيب بالنصر. هذا عصر ان شاء الله ترجع فيه الخلافة. نحبك تخاف ربي اكثر من اللي تخاف من الصحافة. صحابة ما خافوش قبل من كفار قريش. معك ربي ما تخافش من دولة راس مالها جيش. عندهم قوة سلاح، عندنا قوة الإيمان. قلوبهم باردة كيف ال glace، قلوبنا تغلي كالبركان. إعداد ما استطعتم من قوة ورباط الخيل. مش بالديمقراطية، يكون كان بقيام الليل. ما يكونش بالعلمانية، يكون كان بتطبيق الشرع. ما نسيتش فقه التدرج ومانيش حابك تتسرع. نعرف المؤامرات، نعرف عندك ضغوطات. ال politique كيف ال piège معبية مخططات. الاغلاط اللي تعمل فيها اللي زادت عليك. la tactique نتاعك اسمها suicide politique. السياسة تكتيك، السياسة ماهيش نية طيبة. الحقيقة مرة في الدولة ما عندكش الهيبة. الطاعة تجيب العزة، معاصي تجيب الذل. اخزر روحك في المراية، قول لي حالك وين وصل. انت تعرف الفرق بين العلمانية والسنة، بين كراسي المجلس التأسيسي ودرجات الجنة. تعرف ما يرضاو عليك الا ما تبدل الملة. طريق طويل يبدا بخطوة، والخطوة تبداها منا. اول خطوة حاول اكسب ثقة شعبك، تو يقف في صفك في بلاصة اللي يقف في تعبك. يفهم لعبك حتى كي تلعب في الكواليس، حتى كي تلعب تحت الطاولة مع سي سي سي. Ma spécialité تحليل المؤامرات. في الدار البيت نتاعي كيف مركز الدراسات. اللي مصبرني عليكم نعرفكم مش كيف الاحزاب بدور، ونعرف لي فيكم ابطال كيما الشيخ الصادق شور. وكان تدوروا ويطلع باللي هذا كله ما ربي يستبدل قوما غيركم، ما يحطهم في بلاصتنا مكانهم في الارض. اقاموا الصلاة، ما يقيموش ديمقراطية، سب المقدسات. انا مانيش ربي سبحانه نحاسب على النيات، انا نحاسب على الافعال، الاقوال، التصريحات. اين انت من العزة تاع خطاب في الشيشان؟ شفنا كان تنازلات قدام بنو علمان. في بلاصة تطبس راسك والتنازلات تزيد، ارفع الراية السوداء اللي مكتوبة عليها التوحيد. انا ما نطبق حتى راية كراية العقاب، ما نطبق حتى دستور كان السنة والكتاب. جرب بدل المواقف تو تشوف ال résultat، تو تشوف شكون رجالي تاقف معاك في ال combat. ما تلقاش عندك اتباع، تلقى عندك des soldats معاك، جنود الخفاء ما صورهاش الكاميرا. با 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 علماني، نعرف باللي كلاك الخوف وجاك بسيكو ام كي قاعد خطاب كلاشينكوف. Désolé مانيش شيت، انا danger public. كي ولدت امي دمي على الحيط اكتب anti-laïque. هذا message لجماعة 0. طول عمرك باش تبقى خاسر، واصل هكا في الفوضى والاعتصامات. العب على الانتماءات، شجع الانقسامات. فساد في الارض قرينا اخرته في القران. مهما مكرك زاد اخرتك كيما هامان. معاكم ال pyramide، معنا اله الكون. نجينا كيف موسى ويغرقكم كيف فرعون. هذا message ايتام كارل ماركس، كله يبعث للدستور من القبر بالفاكس. تك تاكس هاك خلصتو ما تخافش مازال. قل شبيه حزب العمال في البلاد اليوم بطال. حفرتوا قبوركم، موتوا بالغيظ في صدوركم. حرف من القران خير من الف جمله في دستوركم. تبع شارل داروين كان تحب اصلك شامبانزي. بلاصتك في البلفيدير من مشهوري في Tunisie. خليونا نعبدوا الجبار، اقعد انت عبد المادة. على المنجل انت موت، خلينا نموتوا على السجادة. شهادة على اللسان والتصديق في القلب. نتبع سيد المرسلين ما نتبعش الغرب. Mon message يمشي طول الايتام بورقيبة اللي تحكي بالسوري والعربية شوفوها صعيبة. انت جدك فولتير، انا جدي عبد الله بن مسعود. انت جدك ديكارت، انا جدي حمزة صاعد الاصول. نحبوا دولة اسلامية، قلناها قبل الثورة، قلناها في عهد بن علي وما هيش المرة الاولى. موتوا بغيظكم، احنا اللي عملنا ال révolution. مش من البوعزيزي بدات الثورة، بدات من manipulation. ديننا دين اخلاص، نقدسوا ربي ما نقدسوش اشخاص. من اللي صغار. تعلمنا كان في الصلاة، هبط الراس، هذا رصاص نهبط عليك. هذا ماهوش كلام، ما عادش تفرق بين la 47 و Psycho M. هذا message طول نهديه الايتام فرنسا، هذه رسالة لوجه الله خاصة. ان شاء الله لاخر النهار نبقى مرابط، نكون كيف شاعر النبي حسان ابن ثابت. هذا message للسبسي، من عهد الديناصورات، انت سبب اللي خلى البلاد تغرق في القروضات. انت تسكت ما تحلش فمك، انت كبرت وعمرك غدرك، هذا جيل جديد تحل فمك يحفر القبر. هذا message monsieur le président، وليت guide touristique توكل صغار في البونبون. القصر المتحف ماهوش bureau opérationnel، صيب عليك من الكرسي يمشي يخدم Papa Noël. هذا message يمشي طول الصحفيين، الاعلام العار يمشي الاشباه المثقفين. عندكم les journaux، تلفزيون والاذاعه، احنا عندنا المنابر بمنهج اهل السنه والجماعه. الكلام لا ثابت، اعلامكم كل مره يبدل اللوح. عندكم les plateaux، عندنا صفحات الفيسبوك. عشوك مشينا في عهد بن علي، مشيتوا علقتوا. وقتك وفاء، حضر روحك باش تلبس لك فن. انت عندنا خرج منكم، انتم حلقتوا البلاد. زعم كان فينا نشر الفساد في الكذب والاشاعات، فقرات بعتوا شرفكم، بعتوا تونس بالكيلوات. اعلام مازال موف، مازال دعارة وبلاد. En fait Psycho M شوفوهش artiste، يشوفوه extrémiste، terroriste، يجاسيس علي raciste، اللي شعرهم مرسيدي des pédés، اللي يتقلقوا كي يسمعوا Psycho M في الراب. كلمتك حرة، الكلمة تاعي مرة، ما نمسكش تقرب لي راك تلقاني كل مدرب. بدل ثنية من البعيد هبط كيف الكلاب، عملت الشيطان في طريقي، شوف عمر بن الخطاب. بالراب والكلام ماهوش افلام وسينما، بسو يعمل لك dégâts، فهمها يا تاتا. مانيش ça va، في مخي راني مهبول ومقربع، تتلعشي في ال système كيف يحشر امك انتي ترضع. مع chaque mesure نزيد نقرب بالقابري، داخل الراب واخرتي كارتوشي في صدري. ذاك علاش لسانتي تعمل شعرك بالسشوار، وانا لازمني cagoule، لازمني gilet pare-balles. star ابقى عيش، خليني نعيش ولد حوم، خليني نرابي في زلاقي مع الناس اللي عروقها تعبسم. وين الزلطة تتبرم كيما الميت في الكفن، خليت لكم الفن مشيو عبيوه بالعفن. للعلم والهرم من هوني نبعث message، مهما عملتوا sabotage وسكرتوا علينا les cages، les pages تاع l'histoire باش تكتب اسامينا، تكتب لنا النصر وليكم تكتب نهاية حزينة. عندكم قوة التخطيط، عندنا النفس الطويل. عندكم المسيح الدجال، احنا عندنا جبرائيل. عندكم قوة المادة، عندنا قوة العبادة. احنا في الجنة، انتم في النار، هذيك هي الفايدة. زايدة الحكاية، النصر من عند الجبار، هذاك علاش ما يقلقونيش بنو علمان واليسار بالنار. وجاكم جيل هوني باش يحرق الفساد، كي الزبير بن العوام، عندهم عقلية الجهاد.